السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل فترة منظمة الصحة العالمية عقدت مؤتمر. فحوى المؤتمر كان يدور حول أخذ المضادات الحيوية، وهل هي مجدية ونافعة للناس اللي يستخدموها أم هي غير نافعة. ملخص ما خرج به هذا المؤتمر بأنه إذا أخذ الإنسان المضادات الحيوية بجرعات عالية فإنه سيؤدي بأن البكتيريا الغير حميدة اللي موجودة في الجسم اللي هي سببت الأمراض يصبح عندها ممانعة لهذه المضادات الحيوية. وكانت من ضمن التوصيات بأن بأن الطبيب والصيدلي لا يصرف المضادات الحيوية بجرعات عالية مباشرة بعد إصابة الإنسان بالمرض. جزاهم الله خير على هذه التوصيات. أنا كان قبل 3 أشهر يعني ولحد هسه الآن، وخرجت الحمد لله بمحصلة ونتيجة. كنت أبحث عن سبب انتشار الإنفلونزا أو القحة الشديدة، طبعا مو القحة البسيطة العادية. خلال هذه 3 أشهر وأثناء يعني مراجعة الكثير من الناس إلي على مسألة هذه القحة هاي، وجدت ما يلي. وفعلا صدمة، يعني انصدمت حقيقة، يعني ما كنت أتوقع يعني هذا الأمر أبدا. وجدت بأن ارتجاع المريء ومشاكل المعدة هي سبب رئيسي من أسباب السعال المستمر والسعال المزعج اللي يزعج الناس. كيف هذا؟ احنا عندنا المريء مرتبط بالمعدة بواسطة البوابة الفؤادية. البوابة الفؤادية هذه هي تدخل الطعام الداخل من الجهاز يعني من المريء إلى المعدة حتى يهضم هذا، فتنفتح هذه البوابة إلى الداخل فيدخل ثم ترجع تغلق. المعدة بها حامض المعدة شديد الحموضة. إذا كان الحامض ضمن الرينج، ضمن المستوى للحموضة الطبيعية اللي هي من 1 إلى 3، pH مالته من 1 إلى 3، وهذا شديد الحموضة، فستكون البوابة الفؤادية مقفلة ولا يستطيع الحامض أن يخرج إلى المريء وإلى الجهاز التنفسي ويسبب المشاكل. هذا الحامض نتيجة أخذ المضادات الخالي بطال، راسيتول، فلو اوت، اموكسيل، كيفلكس، غيرهم الأوبر اللي هسه بدت الناس، مو هسه احنا عندنا بالعراق ما شاء الله أي واحد ينصاب بأي مرض مباشرة أوبرتين خبط. واللي أنا حذرت من الأوبرتين الخبط، إياكم أن تضربون الأوبرتين الخبط. المهم، فوجدت نتيجة مراجعة الكثير من الناس إلي، استخدمت وياهم الخل الطبيعي، سواء كان خل التفاحة أو غيره من الخل، لأن الخل أنواع. يجب أن يكون خل طبيعي، مو الخل اللي موجود بالطرشي أبدا. هذا مو خل، هذا مو خل طبيعي، وإنما هذا خل حامض النتريك. نعم. فالبعض بعض المراجعين إلي أرشدتهم إلى أخذ الخل ويا زيت النعناع. البعض اعترض، يعني قال ليش ناخذ الخل وش له دخل الجهاز التنفسي بالجهاز الهضمي. البعض امتنع ما أخذ، يعني وبقى على هذه الحالة، والحالته مستمرة، ياخذ مسكنات وخلاص. أما البعض اللي يستخدم الخل، يعني أشخاص اتصلوا علي بعد أن أعطيتهم الخل وزيت النعناع بعد يومين، البعض منهم قالوا لي الحمد لله احنا الحالة تحسنت أكثر من 90%. إذن لابد أن الإنسان يعرف هيكلة جسمه، لابد أن يعرف جسمه شلون دا يشتغل. ما أجي أني آخذ المضادات الحيوية سواء كانت كباسيل، حبوب، أوبر، ما أخذها على الخالي بطال أبدا. لابد أن أخلي جسمي، يا أخي أنت جسمك رب العالمين انطاك جهاز مناعة من أفضل الأجهزة،
جهاز المناعة هو دا يدافع عن جسمك. اصبر له يومين 3 4 ايام وهي تروح وتنتهي. فاخواني علينا ان لا ناخذ هذه المضادات الحيوية على الخالي بطال ابدا، بل ضمن توصية من الطبيب المختص، وعلينا ان نصبر على هذا الامر لانه هو فيروس، وهذا الفيروس خلال 4 ايام 5 ايام بالزايد 7 ايام ينتهي كل المرض باذن الله سبحانه وتعالى. حياكم الله وبياكم.